boy Mister Soul Production. بردان غضبي بيدفيني، ما في داعي للالحاف، ماني بحاجة غذاء، عايش على الخبز الحاف. ما بخاف، طريقي منور برصاص الخطاط، كاتب شهادتي بايدي سميني الخطاط. نايم على البلاط ما عندي حتى فرشة، كسرت التلفزيون بلادي صارت فرجة، الغسالة كبيتها ما بدي اغسل عقلي، ما بدي صير جحش مبرمج مثل اللي قبلي. والغاز ماله داعي، الطبخة استويت، براد ما بيهمني، مشاعري تجمدت. خد عبر عقل العرب عامله تواليت، اتمنى تحط بتمك خرية كل ما حكيت. أمي عبرية وحدة، قصدي عربية وحدة، ما بيجتمعوا غير على مصلحة وحدة. بس دفي له جيبه ضميره ما بيعيقه، صاب كنت سبات عملة من رجلي بتفيقه. انهشنا بلحم بعض حتى تحولنا لعظام، البلد صارت ذكرى ما ضل غير الركام. سلام بس بالكلام والواقع عراسه واقع، صابو نزيف داخلي والشعب تمن جرحه دافع. سجد بالكنيسة مع انفاسي الحبيسة، لانه الطائفية ضحكت لي ضحكة خبيثة. رفعت لها الاصبع الوسطاني ها بعسطة، مسائل عن حياتي بعت روحي عبسطة، صرفت حقها عبسطة حشيش وبيرة هشتع حاجة رف سمان كان بحظيرة، بخلي عيشة كم مريرة بقلبها لجهنم. مستحيل وطي راسي ولك حلك تفهم، هي بسقة مني لارواحكن الوسخة، عرصات ومنايك كلكن نفس النسخة، واللي بطيزه شوكة اكيد رح تنغزو. تفكيركن محدود وما بدكن تنغزو، مانك من طائفتي انا الصح وانت الغلط. قتلوا ربط الجريمة بالدين لما قبض، طلعت ريحة ارواح كن بانت الحقيقة، الجوهرة الاصلية بتبين من بريقة. لا تفكر تستغلني بفضي فيك غلي، بحرق دمك بسيجارتي بخليك تغلي غلي. انا الشيطان قذر اوسخ من زماني، ما شفت حقدي وشري لسه هذا اماني. اما اني كون بكل وسختي لسه ما شفتوني، ما افترست عدوي خطي شفتوني يتمي RBJ كلامي word play. هي هي يا جاي ما بتوصل للصباط اللي برجلي، افكاري ثقيلة كتير صعب يحملها راسي، لهيك باجرم بقلم على اوراقي قاسي. سموني وسخ نسيوا انن سموني، شردوني بالشوارع بعد ما كنت حضرة سموي، بعد ما كنت حضرة.